الله إلى الله وعلى الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وأتباعه إلى يوم الدين. سعد شندار عصر دبا؟ شندار عصر دبا؟ شندقه کی ہے عصر؟ ساعت نبی سه تقریبا چهار چهار نمیشه چهار تشکیل مینه مدرس بابك كده مدرس بابك كده رنجة ما فاكر يا خيدي فاكر ده دوام كان تنبيه هذا تنبيه يعلم أملاكش تكون الفصل السابع الفصل السادس كيكي يا طبي تمام ماشي الفصل السادس تنبيه يعلم أنك قد تفهم معنى المثلث وتشك هل هو موصوف بالوجود في الأعيان أم ليس بموجود. تمام. في بزان معنى مثلث زاني يعني مثلث إيكو أضلاعي ويس السنة شيء بارسي وين. تمام. أورا تبي معنى زاني وتشك تبدأ شبهت كذي. هل هو موصوف بالوجود في الأعيان؟ تنظاني كأب مثلث وهبونا والبرش عباية أم ليس بموجوديات تنية. بعدما تمثل عندك أنه بشكل مثال بولجنت وأنه المثلث من خط وسطعين جسدية وجكاز شدبه تمام. ولم يتمثل لك أنه موجود ودناد مثال كنشترك أفيا هي تنية يعني تشكي دبيني أفيا كاغز جدية نفسها مثلث نينة أفيا تمثيل مثلثية يعني مثلث عين ذي نينة هي مثلث او حال تجزية شان ده قد يكون مثلث أو كافية تورنك إيجاد أو كأنكم مثل أبيا نفسها مثلث إيش بيا أبيا كازو وشيء كازو نابي شيء كازو خط كازو خط ما يدبك أقول أدبم يريد الفرق بين ذات الشيء ووجوده في الأعيان فرق بين ذات الشيء ووجوده في الأعيان ما بين ذاتي هبوناوية البرشعبة كما أشار إلى ذلك في المنطقي ديشات بردية وكرية لكن الغرض ها هنا هو الفرق بين علل يفتقر الشيء إليها في كونه موجودا كالفعل والغاية وبين علل يفتقر الشيء إليها في تحقق ذاته في الخارج كالمادة والصورة. دفردا قد عبارة كل عبارة زيادة بجاه معنى المسألة والتشك هل هو موصوف بالوجود في الأعيان أم ليس بموجود بعدما تمثل عندك كأنه من خط وسطع ولم يتمثل لك أنه موجود أغايج يعني كأذى فرق كدنا بين نفس الشيء ذات الشيء ووجوده ذاته ووجوده في الأعيان كما أشار يعني ذاتي وهبوناوي دبرش عبادة فرق كدنا بين فياده هي أو وجوده أعيانا وذاتي جديد كما أشار إلى ذلك في المنطق لكن الغرض هنا الفرق بين علل إنك التي يفتقر الشيء إليها في كونه موجودا يفتقر الشيء إليها شيء مفتقر ببالوان علتها دبونا شيء موجود به شيء مفتقر بانواع علتها مثلا كالفاعل تشكو هبه بفعل نابه والغلط تشكي هبه بغاية نينه
لا الشيء محتاج ببال شيء ببال فاعلي وغاية باي أي يا الذي يفتقر الشيء إليه شيء مفتقر ببال باي إجابة بين علن يفتقر الشيء إليه شيء مفتقر بباله في كونه موجودا إجابة في تحقق ذاته في الخارج والعقل ها العقل دا خارج دا ثابت ببا شيء محتاج ببالواي ها أفرق ما بين أفانا أذي أول بني إيه أول والشيء محتاج ببالوان علته بايا أو علتي إيجادي وغايته ماني علتي إيجادي وغايته شيء محتاج ببالوان حتى بنا تنبين إيجاد تنه أبدنيكا جبوك للدرب هذا خو إفادة بك ببيج أسهم يات بيج وافيا هي إجا أو شيء محتاج ببال وان علته بنا علت أو شنا كالمادة والسورة ماني يعني يكفي أبونا ويا فوترافة بقى الشكل ويكفي هبونا سيدا هو بيجي هبونا هويته وشكلي وياه مادة تشتكو جي تشد بس صورتي تشتكو جي بيا ودركتي ميداني أبيا تحجبوك خارجا دا تببيني شيء إفادة بكي أبيا أبتي بيجي أما إذن بري وجودا عيانا وفعلوا سيدا يكشي علة مادية علة مادي جرى لازمة يكشي لازمة يكشي مادة وصورته ويكشي فعلوا اللي فعلوا اللي غاية ماله خارجا لا جبوك إفادة بكي احتياجها بالمادة وصورته فهي جبوك هذا احتياجها ببال فعل وغايته فهي ماله هبون محتاج ببال هبون أوي محتاج ببال فعل وغايته فهي إفادة سناوية لبرشعبها محتاج ببال مادة وصورته فهي ماله أنا شلدي ماله ولذلك جبوف يا ذكر الخط والسطع الشبيهين بما ذكر خطي ومثلا عبارة خط سطحية أولا هل يجب الشبيهين بما مشابه بماضي وسورتين سورة الماضي ننن يعني وكان الغرض هناك الفرق بين علل يفتقر إلي الشيء في تحقق ذاته في العقل فرق دنا بين هنك علتك يفتقر إليها الشيء مفتقر ببالوان علله وفي تحقق ذاتي في العقل جيبك ده عقل لا تشيب شيء محتاج ببالوان علته وهي مقومات ماهيته إيك ماهيته ويشيدك ترى إيك ماهيته إنسان شيدك شيء كالجنس والفصل حيوان ناطقونه جبوك التحقق وذاتي وذات شيء ببا احتياجه يبال إنسان باحتياجه يبال حياته نطقه باهي تحقق ذاتي بيا بين التحقق الذاتي طبعا في ذاتي وبين ثار العللي ودنا بين علتي دجنا أعني العلل الأربعة المذكورة أوان هذه العلتي كواتنا ذكر كرين اللي فعل غاية سوريا ماضية يعني دبكي غاية فردا فرق كتيفة نابينا أو أبيكو الجنس وفصلات شيء دبه نعم أبيكو الجنس وفصلات شيء دبه إنسان مثلا بيجي بحيوان ناطقون شيء دبن وأبيكو فرق نابينا ونابينا علل الدن يعني اللي فعلية اللي غاية اللي ماضية اللي سورية فرق نابينهم إجابة الفصل السابع دورمو
أبيان تنبيهننا إشارة أري دبي العلة الموجودة للشيء ليك موجود الشيء أري الذي أو شيء له علل وجرى قال لك على هنا أو علة مقومة للماهية ماهية شيء كان أول علل موجودة للشيء أو شيء كجرى قال لك على هنا أو علة مقومة يجب ماهية رنا العلل الموجودة علة لبعض تلك العلل اللي موجودة علة تجبوان التي مقومة ماهيته اللي موجودة علل تجبوان التي مقومة ماهيته أي جاء وان التي مقومة ماهيته جي كصورتي وكي صورة علل موجودة علة تجبوان التي كصورتي تشتك يعني كم موجود تنبأ فعل تنبأ صورة شيء دبا يعني أول جرى فعل هذا هيك صورة شيء مادة شيء وسائل أو العلة الموجودة للشيء تمام علة لبعض تلك العلل أو لجميعها يا علتهن يا علتي تبايا في الوجود ذهبون ده وهي علة جمع بينها التي كنت تبطنها التي أنا التي كنت جمع بين علل يعني أو أبي كوفان علة دقينة هفدو أو اشتاء فيان بخال مشد بيجي أقول أدبون لما ذكر العللة طبعا على تذكر على ماضية على سورية على غائية فعالية تمام وعلتي كماهيتي ددنا شكرني واجب عسكر وفرق بين علل الماهية وعلى الوجود فرق يمكن بين علة ماهية وكي إنسان وحيوان حيوان ناطق أبي علتي كبونا إنسان أبي علة ماهيته وعلى الوجود فرق يمكن بين على الوجود علتي وجودك كينغو أو أبيكو تنجبتده يا شيدبه يعني كتب الصعبة وكان هذا النمط هذا النمط شارك أم تخيلين أنا مشتملا على البحث عن علل الوجود شامل الشرع التي وجودية التي ماهيته لنا التي ماهيته حيوان ناطق التي ماهيتها إنسانة أم بحث في التي ماهيته ناقن أم بحث على لي وجودك على لي وجودك شنو أفندم فعالية غاية أفندم إيك صورتي ماضى ويشي ببا أو يجي أو يجي قلتني علتي سوريا وعلتي ماضية بالي الجواب على متى يا أراد أن يشير إلى كيفية التعلق على الوجود التي هي العلة الفعالية والغاية بسائر العلل. إذا مصنف أبو علي سينا يثبت كيفية كيف كيفية التعلق على الوجود أو على الوجود على فعالية وعلى غاية تعلقا بسائر العلل التي بنكاف إيشيا إيه ماضية وسورية وكيفية تعلق أحدهما بالأخرى كيفية تعلق على فعالية وعلى غاية بهذا كيفية تعلق بسوايا أبا نجيب بيانك أيضا ويدا سبيك وعلى تبي خالو تبزم به أن المعلولات تنقسم معلولات تقسيم كرني
تقسيمها إلى ما لا مادة له ولا صورة. نا مادة هي نا صورة هي، وإلى ما له مادة وصورة. دقيقة سلام. تمام باشا. كيف؟ تونج دوي نعم حاجة جمع تونج نظام كيا نابش كيا نابش كيف بلش كيا قندش كيا مالي نكو بلش كرم كي تنقسم إلى ما لا مادة له ولا صورته أري وإلى ما له مادة وصورة. تمام. والقسم الأول إكنا ماضية سورية تمام. ينقسم إلى ما يوجد في موضوع لمكان كده أري وإلى ما لا يوجد في مكان. أري والأول أبيكم مكان ده يحتاج في وجوده إلى علة توجده وإلى موضوع يقبله. أبي أول إكن هذا ماضي ده ما لا يوجد في موضوعين ومحتاج يبقى عليه فعالية عليه توجده موجود إيجاد بك عليه فعالية وإلى موضوع يقبله جيك ويقبلك مكان. أوش عليه مادية. جيم بال مكان ده. أري ناس ده عليه ماديا يا مكان. مكان شيء مثلا مادة قبول ناقد. موضوع يقبل ويجيك ويقبل بك أو قصة شمرت لازم نيشي. والثاني تمام مقولكي إلى ما لا مادة له ولا صورة وإلى ما له. القسم الأول ينقسم إلى ما يوجد في موضوع وإلى ما لا يوجد في. جاءك موجود نبض موضوع هذا يحتاج إلى علة توجده فقط موضوع احتياجاتنا يعني وكي تشرب بيهم وكي فان مجرداته وقت زينة تلا تشدبا يا مجردات بجوكي ملايكتها ها يعني ما جسم أو جسم لا وقت شتي ذهنيو باي أنا مثلا التي توجده التي توجد محتاج إلى الفعل وهو قدر نما كوني موضوعي ويتشكي ويتنية صورتي ويتنية هذا ظلام هذا سعد شيء والشيخ يا صورن شندنا صورن فهم كرنا تفهم إن شاء الله. والشيخ أبو علي سينا لم يتعرض لذكر هذا القسم ما لا يوجد فيه ما يوجد في موضع وإلى ما لا يوجد في قسم ديال قشير ظهر نكية كما إن لم يكن له علل ماهية علل ماهية كنا إن خشير بعصي نكري أبي الذهني أبي يكون الصادق عليه إلى علة توجد علة موجودة ثانية ويبعثوا ينكري ماله لما قول أن تنقسم إلى ما لا مادة له ولا صورة وإلى ما له مادة وصورة. والثاني تمام. والقسم الثاني يكون مادة وصورة وهي تمام. والمعلول المركب من المادة والصورة. طبعا. والشيخ خط البحث به بحث في قسم الثاني يكون مادة وصورة خاص كذا بقولي قلت العلة الموجدة للشيء الذي له علل مقومة للماهية تمام والعلة الموجدة في هذا القسم تكون علة عليكم موجدة اللي والعلة الموجدة للشيء الذي له علل مقومات للماهية كتبه اللي موجدة العلة الموجودة في هذا القسم الذي قسمه كما كتبه هو المعلول المركب من الماضي والصورة. هذه علة يعني في هذا تكون علة أو دباع علة اللي موجدة علة
إما للسورة وحدها مم. يا علتي السورة الثانية أو للسورة والمادة معها يا علتي هديش. مثال الأول للسورة الثانية بقى النجار الذي تام وصنجاركم هو علة لصورة السرير دون مادته. نجار تخشيدك ألا تجب شكل تخترى أما مادة تختنا. مادة تخت فعالي خدايا يعني. مادة تختنا. صورتي أوها أما التي مادة مادة أيديه كدنه. ولا يشار بقوله يقول علة لبعض تلك العلل كصورتي. تمام. والعلة الغاية التي لأجلها الشيء علة بماهيتها ومعناها لعلية العلة الفاعلية والسيدة والعلة الغائية التي لأجلها ماذا نحن بعبارها أي متنية. نعم صح. هذه لي؟ هم عبارة جبهة. العلة الغاية التي لأجلها الشيء علة بماهيته ومعناها لعلية العلة فاعلية. والعلة الغاية التي لأجلها الشيء علة بماهيته ومعناها لعلية العلة الفاعلية لعلية ومعلولة لها في وجودها. علة تجب عليه فعل يرى ومعلولة لها في وجودها ويدج معلولة به. إن العلة الفاعلية الفعالية علة ما لوجودها إن كانت من الغايات التي تحدث بالفعل وليس علة لعليتها ولا لمعناها. نعلة عليتها ونعلة معناها. عبارة متني قدية إجا ولا مثل شرحي. الشرحي قو أو قوم. مثال الأول النجار والعلة الموجودة في هذا القسم تكون علة إما للصورة وحدها أو للصورة والمادة معها. مثال الأول الصورة الثانية النجار الذي هو علة للصورة السرير دون مادته. نجار التي صورة تختار نعلة مادوية. مادوية عيدة كتيرنا. وإليه أشار بقوله علة لبعض تلك العلال علة بعض العلال نعلة تمامية ويجيب كصورة. يقول النجار الذي هو علة لصورة السرير. ومثال الثاني أو للصورة والمادة معابه أو الجوهر المفارق الذي هو علة لصورة الجسم ومادته معه. أو الجوهر المفارق هو الذي أو جوهرك هو الذي هو علة لصورة الجسم ومادته. أو جوهر المفارق هم علة صورته وهم شيء علة مادة مع بعض. هم الصورة والمادة هدو شيء. صورة ومادة هدو. وإليه أشار بقولي أو لجميعها قتيه. أو لجميعها. هي علة التربية. يعني مثلا سيدا مارانغوسكي هم رابط تختار شيكه وهم رابط رانزك شيكه. أجوان تختاجي يتشتكي شيك. أبغى بقى علته هربيش. وعلى التغبيرين إنما تصير المادة بالفعل بسبب العلة موجودة. إنما تصير المادة بالفعل بسبب العلة الموجودة بسبب علتك وهي البت عباية تختم.
تكون هي أب التي موجودة كتختن علة للجمع بين المادة والسورة التي كتوان تخطى وسورة بجيني أفدو تشيكي سورة جدا يعني جمع بين المادة والسورة شيء يعني عن التركيبة تمام فتكون لذلك التي تصير الماضية بالفعل بسبب العلة الموجودة فتكون هي علة للجمع بين الماضية والسورة عن التركيب فتكون لذلك علة للمركب وعلة مركب وإلى ذلك أشار إليه بقوله وهي علة الجمع بينهما جمع بين السورة ومادته قوله والعلة الغاية التي لأجلها الشيء علة بماهيته ومعناه لعلية العلة الفاعلية ومعلولة لا في وجودها والعلة الغائية التي لأجلها بأجل عليه غاية الشيء والعلة الغاية التي لأجلها الشيء علة بماهيته ومعناها شيء علة لعلية العلة الفاعلية شيء التي فعاليته التي فعاليته كيف يابي تشير كجبو غايك تمام غاية التي فعاليته ومعلولة لا في وجودها ما بالي شو اللي يقولش معلولة شرا لوجودها خلا معلولة اللي غاية التي فعالية ومعلولة لها شعلي فعالية في وجودها معلولة شو يجيبوا نيبة فعل شما تشيكه شو بري سيدا بري düşünce kuvve eviyat ve tahtar seri razı او دبا سبب تشيكرنا اللي فاعلية إجا بشتي كو تشي دكا سري رادزة إجا وده معلولي فإن العلة الفاعلية علة لوجودها بوجودها اللي غايرة إن كانت من الغايات التي تحدث بالفعل يجب تشيكرنا تشيدبه وليس علة لعليتها ولا لمعناها أجاز غيابة تحدث بالفعل فإن العلة الفاعلية علة ما لوجودها وليس علة لعليتها ولا لمعناها جبوا عليتها ولا نعلته وجبوا معناها ولا نعلته بلقي صادقة علتي وجودها هي علة الفاعلية علة ما لوجودها جبوا وجودها على غاية إن كان من الغايات التي تحدث بالفعل بشكل شبه وليس علة لعليتها ولا جبوا التي عليتها أويننا غاية يعني جبوا يعني علتي عليتي نينا علتي وجودها جاء بني التي فعاليته اللي غايته اللي فعاليته اللي تجبونا ترى جبونا هبونا اللي غايته اللي غايته جي اللي تجبو ترى جبو تشيكرنا ولا سبب غير والعلة الغاية التي لأجلها الشيء علة بماهيته ومعناها لعلية العلة الفاعلية ومعلولة لا في وجودها فإن العلة الفاعلية علة ما لوجودها التي في وجودها اللي غايرها إن كان الغايات لا تعكس بالفعل وليس علة لعليتها ولا لمعناها اللي غاية اللي فاعلية نعلة تجبنا اللي غايرة ونجو معنى ويرش يعني جبوا علية ويرا نينا بركي جبونا التي وجودها ويا اللي غاية كوينين اللي فعالية اللي وجودها ويا لا رياض به وقوله والعلة الغاية التي لها
إشارة إلى ماهية الغاية ومعناها. يعني صنع غاية وكية صنع غايتي التي لأجلها الشيء علة بماهيتها ومعنى لعلة الفعالية. يعني كونها إشارة إلى ماهية الغاية ومعناها معنى غايتي، يعني كونها شيئا ما تشتكى التي تشبهونه هي غير وجودها التي يبونه وينينا التي كنت تشتكى التي يبونيه التي تشبهونه التي يبونيننا. إذا ما بس علتها كرا بين معلولاتها، والمعلولات تنقسم إلى مبدع وإلى محدثين. مبدع محدث، يعني مبدع ومحدث يجب غيرين دمك على ما سيأتي بيانه. والغاية في القسم الأولي توجد مبدع ومحدثة بفتحة ضالين. والمعلولات تنقسم إلى مبدع وإلى محدث. يا معلولات تشتغل على جوانتي يا مبدع يا محدث. طبعا. والغاية في القسم الأول مبدع إذا توجد مقارنة لوجود المعلول بماهيتها ووجودها معه. غاية القسم الأول لا مبدع إذا غاية توجد موجود بغاية مقارنة لوجود المعلول مقارنة بوجود معلول بماهيتها ووجودها معه. غاية القسم الأول مبدع ده غاية موجود بها مقارنة يجب وجودها معلول راية بماهيتها مقارنة بماهيتها ووجودها معها هم بماهيتها مقارنة هم بوجودها مقارنة. مبدعي. والقسم الثاني وفي القسم الثاني والغاية في القسم الثاني توجد متأخرة بوجودها عنه. أبي محدثة توجد مؤخرة بوجودها بوجودها التي مؤخرة عنه محدثة. لا مؤخرة محدثة. أول مقارنية مبدعية محدثة مؤخرية. التي هو بهافرانا إيجابية إلا جي متأخرة. التي متأخرة بوجودها التي عنه محدثة وإن كانت متقدمة بماهيتها عليه. يعني أذن التي هو متأخرة يعني نابك علة معلولة متأخر بس إذا متأخرة بوجودها عنها عنه يعني عن محدث طبي. وإن كانت علات مقدمة بماهيتها عليه صار محدث بماهيتها مقدمة أما بوجودها قلنا تمام ماهيت مقدمة وجودنا وجود باشي. والعلة لا يمكن أن تكون مؤخرة عن معلولها. طبي ماهيتها أخذها نابك شيء متأخر لا نابك ما خرج معلولها. يعني شمدي معلولتي ميدان شو علته علتني بيجي معلول شو ما بالميدان يوتاد ما علج معلولنا ما أخرت. فإذا وجود الغاية في هذا القسم لا يكون علة. غاية ناب علة في قسمك محدث ذا. وجود الغاية لا يكون علة بل ربما يكون وجود غاية يكون معلولا للمعلول لها بوجه. جلك جرى
يكون وجودا مع غايته معلولا للمعلول لها معلول يجب معلول علتها بوجه معلول يكون معلولا للمعلول لها بوجه معلول غايته بوجهك معلول غايته غاية وجود الهبونة غاية تضييق اسم ده نعلة بلكي معلولة جبو غايتها معلولة هبوناي معلولة غايته لا بوجه والعلة إنما تكون هي ماهيتها المتقدمة أنجا علة إنما تكون علة هي علة ماهيتها غايتها المتقدمة مقدمة بري معلولة وعليتها تكون أن تجعل الفاعل فاعلا بالفعل يا وعليتها تكون أن تجعل الفاعل فاعلا بالفعل عليتها غاية أن تجعل الفاعل فاعلا بالفعل يعني فعلت بالفعل تجي فاعل هي غاية علة لفاعلية الفاعل التي فاعليتها فاعلية تبقى فعل بك والفاعل يكون علة لسيرورة تلك الماهية موجودة فاعل التي تجب قراندنا وماهيتك هبون التي هي فعل أو حال ده صنف بؤاث فماهية الغاية تكون علة لوجودها لعلة وجودها ما هي الغاية غايتها غاية وتشتي كذبة أو علة لعلة وجودها علة تجب علة هبون آخر ماهيتها لا مطلقة بل على بعض الوجوه مطلقة أو علت بدو لازمتي أو علتي دو لازم بل على بعض الوجوه فلا يلزم من ذلك الدور فيها لازمنا بله ورسل ويعترض الشيخ فاريق لسك سيدا ويعترض الشيخ يعني فاريق لسك وقول الشيخين تمام دوام كوي فهي علة لفاعلته والفاعل يكون علة لسيرة تلك الماهية موجودة فماهية الغاية تكون علة لعلة وجودها لا مطلق بل على بعض الوجوه فلا يلزم ذلك الدليل وقول الشيخ ظاهر تمام قول الشيخ ظاهر وإنما قيد الغاية بقوله إن كانت من الغايات التي تحدث بالفعل تمام بشيء من عبارة أواية بشيء قلتها ومعلولية لا في وجودها فإن العلة الفاعلية علة ما لوجودها إن كانت من الغايات التي تحدث بالفعل وليس علة لعليتها ولا لمعناها أو عبارة تمام يدعو وقول الشيخ وإنما قيد الغاية بقول إن كانت من الغايات التي تحدث بالفعل اللي هي جوان غايتك فعل شيء تبع جوان به تمام ليصول البيان خاصا بالقسم الثاني بقسم محدث أصابكم الله خيرا كثيرا ويانا